وفي الليلة التالية من ليالي 1000 ليلة وليلة، وحيث أخذ الملك مجلسه، وجاءت شهرزاد إليه، وقالت أختها دينارزاد: رجاء يا أختاه، اروي لنا قصة من قصصك الممتعة. وأضاف الملك: لتكن قصة أكثر إثارة من القصص الماضية. وأضافت شهرزاد: على الرحب والسعة: بلغني أيها الملك السعيد ذو الرأي الرشيد أنه في قديم الزمان وسالف العصر والآوان ملك من ملوك الزمان، كان كثير الجند والأعوان، وصاحب جاه وأموال، ولكنه بلغ من العمر مدة ولم يرزق ولدا ذكرا. فلما قلق لذلك توسل إلى الله تعالى أن يرزقه بولد ذكر حتى يرث الملك ويكون قرة عينه. ثم قام من وقته وساعته، ودخل إلى قاعة جلوسه، وأرسل إلى بنت عمه فواصلها، فصارت حاملا بإذن الله تعالى. فمكثت مدة حتى آن أوان وضعها، فولدت ولدا ذكرا وجهه مثل درة القمر ليلة 14. فتربى ذلك الغلام إلى أن بلغ من العمر 5 سنين. وكان عند ذلك الملك رجل حكيم من الحكماء الماهرين يسمى السندباد، فسلم إليه ذلك الغلام. فلما بلغ من العمر 10 سنين علمه الحكمة والأدب، إلى أن صار ذلك الولد ليس أحد في هذا الزمان يناظره في العلم والأدب والفهم. فلما بلغ والده ذلك أحضر له جماعة من فرسان العرب يعلمونه الفروسية، فمهر فيها وصال وجال في حومة الميدان، إلى أن فاق أهل زمانه وسائر أقرانه. ففي بعض الأيام نظر ذلك الحكيم في النجوم، فرأى طالع الغلام أنه متى عاش 7 أيام وتكلم بكلمة واحدة صار فيها هلاكه. فذهب الحكيم إلى الملك وأعلمه بالخبر، فقال له والده: فما يكون الرأي والتدبير يا حكيم؟ فقال له الحكيم: أيها الملك، الرأي والتدبير عندي أن تجعله في مكان نزهة وسماع آلات مطربة إلى أن تمضي 7 أيام. فأرسل الملك إلى جارية من خواصه، وكانت أحسن الجواري، فسلم إليها الولد وقال لها: خذي سيدك في القصر واجعليه عندك، ولا ينزل من القصر إلا بعد 7 أيام تمضي. فأخذته الجارية من يده وأجلسته في ذلك القصر. وكان في القصر 40 حجرة، وفي كل حجرة 10 جواري، كل جارية معها آلة من آلات الطرب، إذا ضربت واحدة منهن يرقص من نغماتها ذلك القصر. وكان ذلك الولد فيه من الحسن والجمال ما لا يوصف. فبات ليلة واحدة فرأته الجارية محظية والده، فطرق العشق قلبها، فلم تتمالك حتى رمت نفسها عليه. فقال لها الولد: إن شاء الله تعالى حين أخرج عند والدي أخبره بذلك فيقتلك. فتوجهت الجارية إلى الملك ورمت نفسها عليه بالبكاء والنحيب، فقال لها: ما خبرك يا جارية؟ كيف سيدك؟ أما هو طيب؟ فقالت: يا مولاي، إن سيدي راودني عن نفسي وأراد قتلي على ذلك، فمنعته وهربت منه.
وما بقيت أرجع إليه ولا إلى القصر أبدا. فلما سمع والده ذلك الكلام حصل له غيظ عظيم، فأحضر عنده الوزراء وأمرهم بقتله. فقالوا لبعضهم: إن الملك صمم على قتل ولده، وإن قتله يندم عليه بعد قتله لا محالة، فإنه عزيز عنده، وما جاءه هذا الولد إلا بعد اليأس، ثم بعد ذلك يرجعكم باللوم فيقول لكم: لما لم تدبروا لي تدبيرا يمنعني عن قتله؟ فاتفق رأيهم على أن يدبروا له تدبيرا يمنعه عن قتل ولده. فتقدم الوزير الأول وقال: أنا أكفيكم شر الملك في هذا اليوم. فقام ومضى إلى أن دخل على الملك وتمثل بين يديه، ثم استأذنه في الكلام فأذن له، فقال له: أيها الملك، لو قدر أنه كان لك 1000 ولد لم تطع نفسك في أن تقتل واحدا منهم بقول جارية، إما أن تكون صادقة أو كاذبة، ولعل هذه مكيدة منها لولدك. فقال الملك: وهل بلغك شيء من كيدهن أيها الوزير؟ قال الوزير: نعم. وهنا أدركت شهرزاد الصباح، فسكتت عن الكلام المباح، وقالت لها أختها: يا لها من قصة ممتعة. وقالت شهرزاد: غدا قصة جديدة أكثر إثارة من تلك القصة، وغدا حكاية أخرى وحكايات 1000 ليلة وليلة.